متابعيني الكرام، اليوم بسوق الغزيل يا اخونا علاوي ابو الحلقات، بلابل، طيور كناري، بخاخات مال الاصباغ مال الطيور، فاي شيء تحتاجون. انا هسه حاخذ هاي الحلقات، هذا لون وهذا لون وهذا لون وهذا لون وهذا لون وهذا لون، 7 الوان. فشكل لي علاوي من ذني ال7 الوان. بس الذهبي لا تعطيني. اي بلبل كبير. اي الحب كبير. اي هذا بلبل كبير وطير الحب كبير. هذا مال كناري، هذا النوع. اي هذا مال كناري. تابعيني الكرام، يم اخونا علاوي بسوق الغزيل. هاي بس حلقات اختصاص طيور وبلابل وكناري. ذهبي ما تريد؟ لا ذهبي عندي. مشكور علاوي حبيبي. هذا علاوي من تجون السوق الغزل الجمعة تلقونه موجود، شغلات حلقات صبغ للطيور. وهاي هاي مال التعليم، هاي العفو، هاي رقم 1 طبب اول 3 اصابع، والنوب رقم 2، النوب رقم 3، النوب 4، والنوب 5. تحياتي.